في يومنا هذا أصبحت الأساطير حول الكائنات الغريبة في تزايد مستمر. يرجع ذلك إلى التطور التكنولوجي الذي سمح بالحصول على أدلة تقريبا في أي مكان، سواء كان ذلك عن طريق الصور أو الفيديو. ومن الكائنات التي أثارت الشكوك مؤخرا حول وجوده من عدمه هو ميغالودون. ولكن ما هو الميغالودون؟ حسنا، لقد كان من أسماك القرش التي تعيش في حقبة الحياة الحديثة. لقد كان من أكثر الكائنات المفترسة والمثيرة للخوف في المحيطات على مدار التاريخ. يقول العلماء إن طوله كان يتراوح من 20 إلى 30 متر، وهو ما يعادل طول سمكة الحوت الأزرق. بدأ الجدل في عام 1872 عندما عثر على سن ميغالودون عمره 10,000 عام، وهو ما قد يشير إلى أنه قد يكون متواجدا حتى الآن. انتشرت هذه الأخبار أكثر وأكثر، بالإضافة إلى العديد من المشاهدات له، على الرغم من أن العلماء يقولون إن هذا غير محتمل، نظرا لأن الظروف المواتية لحياته قد لا تكون متوفرة في يومنا هذا. سوف تقوم أنتم بالحكم إذا كانت هذه مجرد أسطورة أم لا. إليكم 5 من الميغالودون الذين تم تصويرهم على شاشات الكاميرات. أما عن سؤال اليوم يا أصدقائي، ما هو الحيوان الذي إذا قطع أحد أذرعته تنمو مرة أخرى؟ الأخطبوط، نجم البحر، السلطعون؟ اترك إجابتك في التعليقات وانتظر ما سأقوله في نهاية المقطع. والآن هيا بنا لنبدأ. إليكم 5 من الميغالودون الذين تم تصويرهم على شاشات الكاميرات. رقم 5. في الجزء الشمالي من المحيط الهادئ، قام بعض الغطاسين اليابانيين باستخدام كاميرا، وذلك في خندق مارينا، وهو المكان الأكثر عمقا على وجه الأرض، وهذا بهدف تصوير أنواع نادرة من الكائنات. مثل ما نرى في المقطع، من أجل اجتذاب تلك الكائنات تم تثبيت طعم لاجتذابهم على منصة يبلغ طولها متر، وفجأة ظهر قرش بما لا يدع مجالا للشك. ولكن عندما اقترب هذا الكائن من المنصة كان من الممكن ملاحظة الاختلاف في الحجم. إذا قمنا بتقريب الصورة فمن الممكن القول بأن هذا القرش يبلغ طوله حوالي 20 مترا. يقول الكثيرون إنه قرش المحيط الهادئ النائم، ولكن أولئك ممن يعتقدون أنه ميغالودون يقولون إن هناك الكثير من الاختلافات بينهما، لأنه في المقطع يظهر كل من عينيه وجلده بشكل مختلف، مما يجعل من المستحيل أن يكون هذا ميغالودون. الرقم 4. والآن نتحدث عن قرش تم تصويره بواسطة مجموعة من المستكشفين للبحر في عام 2013 بعنوان سمكة القرش الأكبر حجما مما تم تصويره على الإطلاق. في المقطع يظهر قرش ذو حجم هائل. يقول العلماء إن طول القرش يتخطى 6 أمتار، ومن هنا يأتي التساؤل: لماذا؟ يعد هذا المقطع من أكثر المقاطع إثارة للجدل، لأنه يبدو كقرش أبيض. على الرغم من ذلك من يقولون إنه ميغالودون يرجعون ذلك إلى الاختلاف مع شكل الميغالودون الذي يقال أنه سلف القرش الأبيض، إلا أنه أكبر حجما. فيما يختص الحجم، هناك سجلات عن بعض أسماك الميغالودون التي وصل طولها إلى 13 متر، مما قد يجعل البعض يفكر أن هذا القرش قد يكون صغيرا، لأنه يتخطى متوسط حجم القرش الأبيض بمقدار 4 أمتار. يعد هذا المقطع من أكثر ما تم تصويره إثارة للدهشة عن أسماك القرش العملاقة. رقم 3. في هذا المكان هناك دليل يرجع إلى عام 1942 عندما اندلعت الحرب العالمية الثانية. إنه فيديو تم تصويره على ساحل مدينة كيب تاون بجنوب أفريقيا، وبها يظهر غطاسون نازيون، ومن بعيد تظهر زعنفة ظهر وذيل يبدو أنهما لسمكة قرش. عند تقريب الصورة يظهر طول هذا الكائن الذي يبلغ حوالي 19 متر، أي أن هذا الحجم يتطابق مع حجم الميغالودون.
رقم 2. لنستكمل مع مقطع تم تصويره في عام 2014. في البداية يمكننا أن نرى زعنفة ظهرية وذيل، ولكن حتى الآن قد يكون هذا الكائن أي نوع من أنواع القرش. ولكن عندما تغيرت الزاوية يمكننا أن نرى مدى ضخامة حجمه. هناك بعض البقع في ظهره مما يجعله متطابقا مع شكل القرش الحوتي، ولكن في هذا المقطع لا يمكن تحديد ذلك. يؤكد آخرون أنه قرش مهاجر، ولكن نظرا لأننا لا نستطيع رؤية كل شيء في هذا المقطع فليس من الممكن التأكد من ماهيته. أما عن احتمالية كونه ميغالودون فهي قائمة. في هذا النوع من المقاطع قد يرغب البعض في رؤيته خارج المياه، ومن هنا تحديد فصيلته بشكل أفضل أو ربما التقاط صور أسفل المياه حتى يكون حيا. رقم 1 وأخيرا، وهنا نشاهد مقطعا يرجع تاريخه إلى نوفمبر من عام 2012. تم تصويره بواسطة حرس السواحل في البرازيل. في المقطع يظهر بعض المنقذين، ولكن ما لم يعرفونه هو أنه إلى جانبهم سوف يحدث شيء حتى يومنا هذا يثير الكثير من المناقشات حول ماهيته. إذا نظرنا عن كثب هناك ظل وزعنفة ظهرية في المشهد، ومن هنا من المنطقي أن نفكر أنه كائن ذو قياسات مذهلة مثل الميغالودون، كما أنه ليس من المستبعد أن يكون نوع آخر من القرش مثل القرش الحوتي. حتى يومنا هذا لا تزال المناقشة دائرة حول إذا كان المقطع حقيقيا أم أنه زائف، ولكن إذا كان حقيقيا فإن الميغالودون دون شك لا يزال موجودا في عصرنا. لا يزال النقاش دائرا حول وجود هذا الكائن اليوم من عدمه، ولا يزال البحث قائما بشأن احتمالية وجوده، على الرغم من أنني أفضل أن يكون موجودا، إلا أن الأمر لا يمكن تأكيده تماما، لذا فالأمر يرجع إليكم لتقرروا. ولكن خذوا في الاعتبار أننا لا نعرف سوى 5% من إجمالي ما يوجد في المحيطات، وهناك احتمالية أن نجد حاليا حيوانات قد تفاجئنا مثل الميغالودون. هذا كل شيء لليوم يا أصدقائي. أما عن الإجابة الصحيحة على السؤال الذي طرحناه في البداية، ما هو الحيوان الذي إذا قطع أحد أذرعته تنمو مرة أخرى؟ فهو الأخطبوط. قم بالضغط على زر أعجبني بشرط واحد: إذا أعجبك هذا الفيديو اشترك معنا في القناة إن لم تشترك بعد، وقل لنا بالأسفل إذا كنت مشتركا جديدا، لأننا سنقدم لك كل ما يمتع ذهنك. نلقاكم بفيديو جديد من قناة متع ذهنك. أتمنى أن يكون اسمنا على مسمانا. شكرا على المشاهدة أيها الأحباء، إلى اللقاء.